مثل حناء شذا ثبت، والدته خطفت الأنظار، وجلوة العروس مستوحاة من الطابع الهندي. تصدرت حفل ليلة حناء شذا ثبت شقيقة الفنانة البحرينية شيلاء ثبت منصات التواصل الاجتماعي، حيث احتفلت العروس بليلة حنائها ضمن أجواء عائلية برفقة شقيقاتها وبعض الأصدقاء والأقارب، تمهيدا لحفل الزفاف المنتظر اليوم. وتكفلت كل من شيماء وشيلاء ثبت شقيقتا العروس بنقل أجواء حفل الحناء إلى المتابعين من خلال عدد كبير من الفيديوهات نشرتها عبر حساباتهما على سناب شات، والتي نالت أعجاب المتابعين، فيما خطفت والدة العروس الأنظار بجمالها ورقيها بالفستان الذي ارتدته إذ بدت في عمر بناتها وأصغر حسب رواد مواقع التواصل الاجتماعي. كما انتشرت صور وفيديوهات من أجواء جلوة زواج شذا التي كانت مستوحاة من الطابع الهندي، مع الحفاظ على الأصالة العربية للحفل الذي يسبق الزواج بحضور شقيقاتها شيماء، شيلاء وأبرار ثبت ومجموعة من الأصدقاء والأقارب. ومن المعروف أن ليلة الجلوة هي من الليالي التي تقام للاحتفال بالزواج، وهي تسبق ليلة الزواج مباشرة وتأتي قبلها ليلة الحناء.